يقول عطيت السهر عيني وسلمتها الأهداب. عطيت السهر عيني وسلمتها الأهداب، وأنا اليائس اللي يلمحك في اتجاهاتها. تهادى الدموع وسرته ضيقته وارتاب، لو ما عرف وش يربط الدمع باهاته. ما يحتاج يذكر لك جروح ويزيد اعتاب، ملامح تحكي عن سوايا معاناته. ما يملك من الدنيا سوى عزها وجلباب، لكنه معاك يغوص في بحر غاياته. معلق عليك آماله اللي تساوي رقاب وشعظم، من انك تسلبه معنوياته. لو ما يعدك فرحته واجمل الاحباب ما كانت تبين صورتك في ابتساماته. يفتح لك ابواب الضلوع ويسد ابواب، على اول علاقاته واخر علاقاته. يلبس من اوصافك حروف القصيد ثياب، وتسهر عشاشيق الهوى من كتاباته. حضوره مع الشعار فارق، ولا من غاب تبين على روض القصايد غياباته. ولا همته شهرة قصيد وغلا وإعجاب، كثر ما يهمه فرحتك لابتكاراته. لقاك بوجيه الناس لو إنها أغراب، ومعك الطاري يشغله قبل نظراته. حمل وجهك الطاهر صباح وزهر وعناب، ولا لوم من تاه وتضايق بجناته. لا تترك حبيبك للظما والظما غلاب، خطويه ما تعرف سوى درب ضيعاته. بكفه ورود وينتظر جيته الغياب، لا تترك ضلوعه تنقتل قبل ورداته. ترى حالته من غيبتك عنه دون اسباب، مثل حاله الشاعر بعد سرقه ابياته.